अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सूरत अहज़ाब का हमारा 8वां रुकू है। आइए इंशाअल्लाह शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन नबिय्यु या अय्युहन नबिय्यु कुल लिअज़वाजिका कुल लिअज़वाजिका व बनातिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीना व निसाइल मुमिनीना युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन ذلك أدنى أن يعرفنا فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا وقتلوا تقتيلا سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول وقالوا ربنا إنا
وقالوا ربنا إنا أطعنا أطعنا سادتنا سادتنا وكبراءنا وكبراءنا فأضلوا فأضلونا السبيلا السبيلا ربنا آتهم ربنا آتهم ضعفين ضعفين من العذاب من العذاب والعنهم والعنهم لعنا كبيرا لعنا كبيرا